انه زيتون بهالشوبات؟ صباح عادي. الزيتونة شجرة معروفة بقوتها. بتقدر تتأقلم بشوب كتير، بس نحن هون مش لازم نخاف منه الشوب، لازم نخاف منه السقعة. لأنه نحن بالهرمل بريسك يعني الحرارة بالشتاء كتير بتنزل، والزيتونة ما بتتحمل، يعني إذا نزلت أكثر من 10 درجات بصير في عنا مشكل. هلا أخطر شيء هو قد ايه بتنزل الحرارة بسرعة، مش كمان يعني افترض طلعت كتير ونزل كتير بفرق، هيدا بتعمل مشكل كتير كبير. بيقولوا إذا شجرة قدرت تعيش 10 أيام على حرارة حتى كتير يعني جدا قوية، بصير فيها تتحملها لبعدين. هيدا بسموه عادة ناتوراليزاسيون، يعني كأنك أنت علمت للشجرة كيف تتأقلم على هذا المطرح. شرب قبل ما نفوت بالموضوع خليني اقول لك انا شو هيك اول انطباعات واللي انبهرت فيه. اجمالا بنشوف الزيتونات لازم يكون في فراغ بيناتهم، او بنشوف بالكوره مثلا فراغ بيناتهم كثير كبير، وقليل ما تقدر توقف على سهل زيتون وتعتبره مثل كانك عم بتشوف شجر مثمر، يعني هيك كلهم حد بعضهم بتعلي ايدك بتشوفهم. شو هالفكره، شو هالخطه بسهل ما بعتقد حدا عملها قبلك، بنص الشوبات حار قاسي يعني شبه صحراوي. ايش صار معك؟ هيدي أول مزرعة بلبنان اسمها سوبر هاي دنسيتي أوليف فارم. يعني هيدي الزراعة البديلة اللي لازم تكون هلا منتشرة بكل العالم وبكل لبنان. بين الشجرة والشجرة تلاحظ متر و35، وبين الصف والصف 3 امتار و75. هذا سوبر هاي دنسيتي، يعني أكثر من هيك ما بيصير في دنسيتي. وهي الطريقة كتير مفيدة للقطف، كتير مفيدة للشحالة، كتير مفيدة إذا بدك تعطي شي رش كتير، يعني كله سهل. بيمشي المكنة بنص ساعة أو بثلاث ساعات 80 طن صاروا بالمعصرة، بينما تشيل طن هلا على اليد العاملة بدنا 40 ل 50 عامل كل يوم تنشيل طنين زيتون. الزيتونات كيف تنقوا؟ اي نوع نقيت؟ وكيف قدر يتحمل شوب سقع هالقد؟ هيدي نحن كتير بعمل ريسيرش، فتشنا على أهم شجرة إجمالا ناجحة بالعالم للسوبر هاي دنسيتي، ونقيت الأربيكوينا. وهي الأربيكوينا يلي هلا أخذنا فيها الأورد العالمي بلندن وبكندا بيست كواليتي أوليف أويل إن ذا وورلد. وجمعة الماضي كان عندنا من السفارة الإسبانية، لأن هي شجرة إسبانية من كتالونيا، اجوا بس ليشوفوا ليش طعمتها غير عن طعمة كتالونيا. هلا عرفوا انه في صحراء، في تربة غير شكل، في مناخ، في مي طيبة. عن جد الزيت مميز مميز مميز. المعتقد انه الزيتون هو بعل، بيتركوا الزيتونه مثل ما هي. صح. بتشرب من الشتاء وبعدين نوصل على الصيفيه ومنزلها. اللي عم نشوفه هون انت عم تسقيها، زرعتهم هالقد وبقديش وقت صاروا هالقد؟ شو غيرت؟ صار لنا 9 سنين، 8 سنين 9 سنين رح تصير بالمشروع. زرعت الشجرة 11 سنتي. يعني اول ما زرعتهم طبوا العالم علي انه انت مهندس زراعي، مهندس معماري، شو خصك بالزراعه؟ حدا بجيب شجره زيتون 11 سم؟ بعد شهرين فاجأتهم انه قطفوا، انه شافوا صار فيهم زيتون 11 سم الشجره. اصريت وكفيت لان دراسه انا بعملها ما بتراجع فيها. وهيدا سيستم كتير حلو وبشجع العالم كتير تزرع سوبر هاي دنسيتي، حتى اذا جبنا المكنه، لان اوريدي حاجزين لنا مصرياتنا، اذا جبنا المكنه اللي بتقطف الزيتون بثلاث ساعات نقطف لكم 20 طن ل 30 طن. ما بيشوفوا الاكسجين ابدا. سوبر اكسترا فيرجن اوليف اويل 3 ساعات بتقطف، بتصير دغري على المعصره، من المعصره دغري على الخزانات، بنقطع نقطع الاكسجين عنهم. كمان هي شغله كثير مهمه، الاكسجين نقطع عنه. كم زيتون عندنا هون؟ هون عندنا 11500 شجره. 11500 شجره. صح. بقديش كم الف متر ارض؟ تقريبا هون صرنا بال 85000. واو. وعم نحضر سياج دائما رمان، جبنا الرمان الوندرفul، وعم نعمل بستان كمان شي 2000 شجره رمان حتى نعمل زيتون ورمان. ودائما النحلات عم بيلعبوا لعبتهم هون. النحلات بين هون وبين بيروت. شو اهميه النحل هون؟ النحل كتير مهم. اول شيء للزيتون، اكيد الزيتون هو بيعمل لوحده يعني بوليناج. والنحل كمان اذا بتلاحظ هالدونسيتي القويه بالزيتون، هيدا النحل هو شغل النحل يعني اجمالا. والنحل كتير اساسي بكل النباتات الموجوده بالخضره وبالفواكه، كتير مهم النحل. حافظوا عليه، ما ترشوا سموم تقتلوا. وهيدا كنز للخضره وللبنان للبيئه. رش هون ما في. منرش نحن شيء اسمه دلغين اورجانيك، يعني هيدا مثل فول راوند
الدغرين بيعملوا منه فخار. هيدا كناية انه تشوفوا بيهر دغري، راحوا بيهر دغري ماشي. بس شت الدنيا ما في شيء خلص، وبينزل على التربه، ما بيوسخ لك التربه، ما بيعمل لك امراض، ما بيعمل لك. وبعدين بس يجي على الحبه ما بيعرف ما بتعرف اذا هي ورقه ولا عقص ولا حبه تتعقصها. بتضلها نت بيور، ولا اي عقصه بتلاقي بالمشروع كله. شربل الشيء كتير حلو. هلا انا كتير طلع بالي تعلمنا كيف عملت لتخليهم يتاقلموا على الشتاء وخاصه السقعه. انا اهم شيء هون، اهم من السقعه عندك الشوب. واذا عم تلاحظوا الزيتون انا بنزله لتحت، بخلي ينزل على الارض. هون يمكن بعده سنتين مشحلينهم، هلا عم برجع تكنيك جديده عم نزله على الارض حتى خفف شوي من الرطوبه، من ايفوبراسيون تبع الرطوبه. صح. والافونتاج انه ليش نحن بنسقي هون وبهالصحراء، انه بتسقي عم تشرب النبته من شلشة وعم تنشف على الهواء فوق، عم يعلى الاوليك اسيد معنا، وعم تاخد طعمه مميزه وكثير غنيه. هيدا الافونتاج عن المنطقه الرطبه. يعني هونيك في له طعم، له خصائص، وهون له خصائص. بس قد ايه بتنزل الحراره بالشتاء هون؟ هون بتنزل، هون اجتنا مره وحده الكسا كانوا بعده ثلاثه صغار، روحت لي 6800 شجره. هيك لانه بدنا نخبر انه الزيتون بس ما كانت بيتحمل صغيره، ساعة. بس كانت صغيره مزبوط. وفرز التربه اكثر من 12 سم، وانا الشوشه كانوا صغار. بس قد ايه الحراره نزلت يعني؟ نزلت ل 18 تحت الصفر. خلينا نقول انه الاربيكوينا هي من اكثر شجر بنسميها هاردي. صح. يعني هيدي الشجره بتتحمل السقعه، بس سقعه لتحت 12 درجه. لما تصير كثير اكثر بزيد المشاكل كثيره. الاساس هو اللي قالهم بطريقه ثانيه، اذا اجى السقعه واجى نفس الوقت معها مي، مشكل طويل عريض. فكتير بده يعرف المزارع شو يعمل لما يخلي مي تكون مع الارض. هيدا المشكل. من التكنيك اللي بينعملوا برا، يحطوا مالش، نخفف السقايه، نعمل جوار للدريناج، هول كلهم بينعملوا لنحميها. نحكي عن زيت زيتون كتير مهم، نحكي عن زيت زيتون ربح جايزة عالمية، نحكي عن زيت زيتون مكتوب عليه انه اورجانيك. خبرني كل التفاصيل. زرعنا كل السنة يعني ب 12 شهر، ايمتى بتقطف، ايمتى بتسقي، ايمتى بتعصر، وكيف توصل تتصير بهالقنينة، وليش نقيت هالقنينة والما بنشوف لهم زيت جواته. اوكي. نحن اول شيء بنقطف. اكيد اول شيء بدك تبلش من السقايه. كيف تسقي؟ نحن بنسقي زمان كل 3 ايام. نحن اول شيء هون مناخنا غير مناخ ساحل، هون مناخ قاري صحراوي. بنسقي كل 3 ايام بدها ترجع تشرب الشجره، الرابع يوم بدها تشرب والا بتيبس. بدنا نخليها تحمل مزبوط، وكنا بنعطيها مي تتطرد وتترجع كمان سنة جاي تعطي. اذا ما طردت سنة جاي ما بتعطي. هيدا السيستم يلي بخليك كل سنه تقطف الزيتون، تم تقول سنه ايه بس تكون حامله ما تكون طارده. بلس نحن بنفحص المي، يعني شركه الاورجانيك بيفحصوا المي، بيفحصوا التربه، بيفحصوا كل ديتاي بنستعمله. شركه CCBP كل شغله بنستعملها كله كنترولي، واي كومبليت دواء اللي بنرش فيه يلي هو كنايه عن دلغين كمان بنرش فيه الشجر. بس نيجي نحن نقطف. اوكي. بنقطف بطريقه ونحطهم بالبلاستيك الابيض يلي قاسي، بطريقه مش انه كيف ما تجي تنجرح الحبه، ممنوع تنجرح، يكون فيها غنش الحبه. وبنخلص القطف الساعه 1، بنبلش الساعه 6 للوحده، 1:30 بنكون بعيد عن المعصره من هون. 12 دقيقه بنكون عم نعصر، يعني خلال 12 دقيقه بنخلص هون 1:30 تقريبا، 2 بنكون عم نعصر الزيتون. هيدي باكثر الحالات. بنخلص العصر، اكيد العصر بده يكون على البارد، بيتغسل الزيتون مزبوط وبيتنظف، وبيكون عندك الدجري 22 ل 25 دجري ماكسيموم بالعصر. كل ما تطلع الحراره كل ما تبطل على المسقع. اوكي، على المسقع. وهي شغله كثير مهمه. بنخلص العصر دغري بنشيله بكونتينرات بخزانات، وبنفضيه بستانلس ستيل له فلوتون. الخزان ستانلس ستيل بنفضيه وفلوتون تنقطع الاكسجين عنه. هيدي بالمباشر. وبس نخلص، بس بدنا نعبي، اول شيء بنرقده للزيت اقل شيء 3 اشهر بس يرقد مزبوط، لان ما بدنا نفلتره. واذا فلترنا ما بنفلتره تيضل اورجانيك كله سوا. بنعبي
بأنانة غامقة. اوكي، دايما غامقه. أنانة غامقة تتحافظ على الكواليتي تبع الزيت تما يضربوا الريونات. اوكي، بنعبيه ودغري بنعبي له ازوت نيتروجين حتى ما ينتزع، تيضل كيف ساعة تفتحه بتلاقي نفس الطعمة كأنه هلا معصور. القنينه شو سميتها؟ سيبيو سينيه باي جودة، لأن أنا أرشيتكت، أنا بمضي جودة، فسيبيو وسينيه بالنهاية. طيب امتى رح تصير موجوده بالسوق وهل رح تصير موجوده برات لبنان؟ هلا موجودة عند كمان عند ناتيور، عند في كذا محل صاروا حاطين منها، وعم نطلقها بطريقة كبيرة من الله رد، وبعتنا منها على الكويت وعلى قطر وعلى دبي وعلى السعودية، وهلا بلندن وبكندا اخذنا الاورد الفضي. وانتبه شغلي انه هو طباعة، كله طباعة. نحن ناخذ اول شيء، بعدين اخذين نحن الايزو من من ايزو ليبون، وكمان البروسيس، التعبئه، التنظيف، الشغل كله اخذ. والاسيديتي تبعها قديش؟ اسيديتي 0.2 ونزول. الالترا بريميوم بده يكون 0.3 ونزول، نحن ب 0.2 ونزول. يعني مش بس اكسترا فيرجن اوليف اويل، الترا بريميوم اكسترا فيرجن. وهيدي مين بيحط على القنينه 0.2؟ يعني قديش ما بتكون واثق من حالك شو عندك برودكت كتير مرتب وكتير حلو. شجرة الأربكينا هيدي الكرم الطبيعة، هيفي لودد قد ما بدك بتحمل، سبحان الله اللي خلقها. هي شجرة كتير كريمة، وإذا بتلاحظ حبة حد التاني، ولا عقصة ولا جرح ولا خدش فيهم. سوبر، تنغرم بالشجرة. لك انا زرعتهم كانوا 11 سم، جبتهم اكيد من برا بعد اسبانيا. بعد قد ايه بلشوا يعطوا مردود منيح يعني على القليله؟ بعد كم سنه؟ انا مفروض كانوا يعطوا بعد رابع سنه، بس برابع سنه اكلتها بالأكسا. هن مفروض خامس سنه او سادس سنه تبلش تاخذ بالماس المرتب، يعني 11 12 كيلو الشجره. يعني هلا عندك شجر عمره بركة 8 سنين، عندك شجر صغير رجعت زرعت عن جديد. صح، انا صار عندي 9 8 7. طيب بتفلحون؟ لا ولا مرة؟ هيدا كتير شغله مهمه، انه بس بنحط سويد اورجانيك، يعني سويد المعزه فقط لا غير، والمعزه السارح، مش المعزه اللي بيطعمها بقلب نكوب. بيقولوا ان المعزه يعني ما بياكل، ما بيطعموا لا فيتامين لا دجاج لا كذا، كله بيعطوهم قصص. وبلس انا بصقي ما بفلح ليه؟ لان السكه بتنقل الامراض من شلش لشلش لشلش، سو قد ما فيي بحافظ على، ولاني بصقي مش بحاجه حتى. سؤالين بعد كثير مهمين، اي متى بتحط السماد العضوي اللي عم تحكي عنه؟ بتحط شيء كيماوي؟ لا، انا بس بحط سويد معزه، وانا بقطف له 10 كل مره 10 عيد ميلادي، وبقطف له 10 بيكون اول ما يلمح بلش يلوح الزيتون دغري بقطفه كله، بكون اخضر على ملوح. التشحيل بخلص القطف بشحل بس خفيف، ما بتقله، لان عم خلي هلا الزيتون ينزل يغطي الشروح، بخليه قد ما فيه فيارج لهيدا الزيتون. يعني نحن زرنا انا وياك انطوني كذا مزرعه زيتون، كانوا سوري ما كانوا اربكوينا. بغض النظر هلا اذا في ناس بيقولوا اللي بيزرع اربكوينا بلبنان مثل اللي عم بيزرع مثلا لنقول بلحه ببشره، فلانه في بلدان معروفه فيها كل هيك. بس هون ليه بركة عم يربح الابورد؟ بسبب الكلمه اللي بدنا نتعلمها قد ما فينا اللي هي التروار. يلي هالزيتونه هون عم تعطي زيت، ايه في الارض، في الشمس، في السقعه، في كل هول، بس في كل هالنباتات اللي بالارض يلي مثل الشيح، مثل عم بتطلع في ريزيرف ناتورال حوالينا، يلي اكيد اذا واحد بيعمل دراسات هن عم بيأثروا كمان على طعمه الزيتون وعلى الزيتات. من ريحته بينعرف، هي دعاية بيستاهلها. عرق بران، في عرق وفي بران. من 10 سنين بشرب بران ولا مرة وجعني راسي. فريش سويت اروماتيك، ما بيحرق لعيم. كل فخر لبناني، درينك اللبناني.
ما بتحلى القعده وين ما كانت وشو ما كانت، حتى لو جينا نحكي بس عن الزيت بلا لقمه لبنانيه غير شكل. وشو بدها كشك مع ورمه. رجعوا على الطبيعه، رجعوا على الاساس. الكشك مش للكبار بس، الكشك لكل الناس. الكشك لبنه لبن برغلوا معه قوار مع جنب، بيشبع، بيعبي الراس، طيب. وكل فخر لبناني. في ناس ما بتاكل كشك. سفسوف مش صفصوف. سفسوف هون هم بسموها. بالاس. ايه خبرهم عن السفسوف. أكلة بكلها من كل مقطع على بعلبك. أكلة شتوية أكتر شيء، فيها برغل، فيها حمص، بياكلوها مع خس، مع نقطة دبس رمان سبيسيال. نقطة دبس الرمان القاسي. كمان يمكن دوت. اوكي بس هلا نزل كاتشب لأول مرة. اوكي مثل البلساميك فينيجر. هيدا اهم ما دبس رمان موجود. سفسوف حامضة مثل ما لازم، برغل روعة. هاي دبس الرمان عن جد مثل البلساميك فينيجر. طلعوا قديش قاسي، كونسانتري. بشكل مش طبيعي. وما بتحلى الطاولة اللبنانية بلا زيت. ريحتهم روعة. ومنبلش هون وهون ومع البندورات أكيد. تبعتوا شو سلس؟ وهوا أوبس. وما بدك زيت. ايوه هيدا عقدورة والملح هون. هيك. فيري تكستشرد. حمصات وزيت غير شغل. ده رأوا. يلا يلا جود. خلينا اياكم ميرسي كثير. كاسكو اهلا وسهلا فيكم. بتجننوا. كاس الاربيكوينو. اهلا تعقد. تبولة شكلها شبعانة مزبوط. بدك تحط لها زيت. بنحط لها زيت أكيد، دايما بنحط زيت. شرب معنا الشرشف اليوم أكتر ما هيدا الهواء الايسي الطبيعي. عن جد. شو هالزيتات مش معقولين، شو بيزيدوا نكهة وطعمة على كل الأكل. كمان بنقول ميرسي لمرتك لأنه الأكلات مش معقول. الأكل رائع رائع رائع. هون عنا تبولة شتوية يلي هي سخنة، برغل سخن مع بقدونس بندورة رائعة. لقمة بيت، لقمة أرض، لقمة جبلية، لقمة بعلبكية، لقمة تراثية لبنانية قديمة. وهيك بيخلص البرمي. عن جد زيتات تبعك رائعين، وإن شاء الله الله بوفقك مش بس بلبنان بس بالعالم كله سوا ترفع اسم لبنان كتير عالي. الله يخلينا اياكم. ميرسي يلا. كثير لانكم جيتوا صوبنا، واتمنى كل سنه تجوا نكون اخذين جايزه اكبر. إذا أكلاتك هيك طيبين كل مرة أنا راجع كل مرة. تعال كل يوم شو عم تعمل؟ كاسك. تشيرز. كاسكم. تشيرز. خلينا اياكم. والله هون شو عم بيصير. ايوه هذا شغل نظيف. العسل يشاهدوا. فريش. كمان عندكم عسل. صح. خبرنا أكثر عن العسل. عندنا العسل هيدا، عندنا العسل هيدا السنديان، وشي 30 نوع عشبة برية كتير طيب. بتحس فيه الكراميل والكذا شي كتير مميز. وبلس عندنا البولان. البولان بتعرف كم لون، انه بتعرف كم نوع زهري يعني بجيب لك العسل. وعندنا البروبوليس، هيدا كناية عن الدواء يلي كل العالم بتحكي عنه للمناعة. هيدا يلي بيطهر الأفير بشكل مش طبيعي. انتوني كولو تعمل رفيقك بحب العسل بشهده. لا خليك. ما فيك. لأنه إذا بدك تضلك لقط الكاميرا ايه تما نتلي حالنا خذ وتصير انت تدربك. الكاميرا، خذ الكاميرا انت، انا ما بدي.
هيدا بشكل مش طعمه طبيعي. الصبي.